لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. هو احنا بقينا في آخر الزمان يا جماعة ولا ايه؟ ايه اللي بيحصل ده؟ تعالوا نشوف الجماعة دول عملوا ايه يا جماعة، واحكموا انتوا عليهم هم صح ولا غلط، عشان في ناس بيقولوا ان هم صح. ايه مميزات العريس؟ قولي يعني. ابوه محاسب يا جماعه، والولد شغال مهندس ميكانيكا، ومعاه مبلغ محترم شغاله في التجاره. وبس مشكلته بقى العيوب بقى اللي فيه ان هو ما عندوش شقه ولا عربيه. واخدين بالكم انا عارفه يعني؟ انه مجرش. فعلا ده عيب هو وابوه. ربنا ما حبيتها. قولي ايه العيب؟ امه ست محترمه جدا، العيب بقى ان هو ما عندوش شقه ولا عربيه. ابوه فهي لغايه ابوه ايه؟ ابوه معاه عربيه. لا ايه؟ 27 معموله قهوه من ورا. اهلا بيكم في فيديو جديد. في الايام الاخيره ظهر فيديو على السوشيال ميديا والكل بدا يتكلم عليه. طبعا الفيديو بتاع البنت وامها والموضوع طبعا العريس الترند. طبعا القصه بدات لما البنت تقدم لها عريس، وبدل ما يكون الرد عادي خالص بالرفض، لا ظهرت هي وامها في الفيديو بيتكلموا عنه بشكل ساخر، ويضحكوا بطريقه يعني ساخره جدا على العريس. طبعا الام كانت بتقول كلام والبنت بترد عليها بكلام، لدرجه ان الفيديو بدا ياخد انتشار سريع جدا بسرعة البرق، وبقى ترند على كل الصفحات. وفي ناس بدأت تتعاطف مع العريس، وفي ناس تانية شايفة ان الام وبنتها عندهم حرية ان هم يرفضوا العريس او ما يرفضوش. دي حاجة مثلا ترجع لهم هم. طبعا بس بعد الضجة دي كلها طبعا الام والبنت بقى لقوا نفسهم، الناس كلها بدأت تنتقدهم، فبدأوا ان هم يعملوا فيديو تاني ويطلعوا فيه ويوضحوا القصة ويدافعوا عن نفسهم طبعا، ويقولوا ان الموضوع ما كانش زي ما الناس فاكرين، ان التفاصيل طبعا اتفهمت غلط. وكمان طلع الكلام ان هي في بنت تانية ظهرت في الفيديو اصلا هي مخطوبة وكان فرحها بعد فترة قصيرة كمان. فالبنت اللي هم بيقولوا عليها ان هي جالها عريس ده كانوا بيهرجوا معاها عشان هي لما بتتنرفز بيقولوا ان هي يعني بيبقى دمها خفيف. انا شايفه ان انت لو انت في دماغك فعلا كده ان انت بتهرجي مع بنتك وشايفه ان دمها خفيف، فما كانش لازم ان انت تقولي تقدم لها عريس وتعملي الضجه دي. وطبعا كل واحد بقى طالع لك دلوقتي يقول لك ايه، انا العريس اللي اترفضت، انا العريس اللي اترفضت. يعني لحد دلوقتي شايفه يجي حوالي 5 6 اشخاص بيقولوا انا العريس اللي اترفضت. فما اعرفش هل هي فعلا القصه حقيقيه، ولا الام رجعت نكرت الموضوع وقالت ان هم كانوا بيهرجوا مع بعض بس، وما كانش فيه اصلا عريس من الاساس. ومش عارفه برضو الناس اللي طالعه تقول لك ده انا العريس، هل برضو انتوا كمان طالعين عشان تعملوا ترند؟ انت طالع تقول ان انت العريس، كام واحد طالعين يقولوا ان هو العريس؟ طب يعني انت عايز برضو تعمل ترند زيها. فكل واحد دلوقتي عايز يطلع ترند، بيألف اي حاجة ويطلع يعملها علشان الناس كلها تبدأ تتكلم عليه ويشتهر ويبقى عامل هو الترند بتاع اليومين دول. في النهاية بقى يا جماعة، سواء كان الفيديو مقصود او غير مقصود، فيا ريت يكون في يعني ايه، بدل ما نحول الترند لاستهزاء، يا ريت تكون حاجة مفيدة، بدل ما نطلع نعمل ترندات نستهزأ في الناس ونقول لو عريس اترفض. طب عريس اترفض عادي، ما فيش مشكلة، انت رفضت العريس بينك وبين الأسرة بس، مش شرط ان انت تطلعي تعملي فيديو تقولي ان انت كان بنتك متقدم لها مهندس ميكانيكا وابوه محاسب وانت رفضتيه. طب ما خلاص انت رفضتيه فخلاص، يعني انت مش لازم ان انت تعملي الترند على حساب شخص مثلا. اذا كان انت كلامك صح ان فعلا كنت بتهرجي، او لو هو كلامك صح زي ما الناس طالعه بتقول ان هم كل واحد بيقول ان هو العريس، انا مش عارفه بالظبط هل انت كلامك صح ولا كلام الاشخاص اللي طالعين كل واحد طالع بيقول لك انا العريس، انا العريس اللي كنت متقدم لها وما مش عارفه ايه. فيا ريت يا جماعه ما نعملش ترندات يعني
نأذي بيها حد يعني. انت هتعملي ترند على حاجة كويسة، ماشي مفيش مشكلة، انما تطلعيش تقولي ان بنتك اتقدم لها عريس وفي الاخر انت رفضتيه وتقعدي تستهزئي بالناس. انا والله اعلم برضو انت اذا كان كلامك صح او غلط. هل انت بعد ما نقرت ان الموضوع كان تهريج مع بنتك، والبنتك اللي كانت موجودة في الفيديو دي مخطوبة وبتقول ان هي فرحها كمان شوية، وبنتك التانية بتقول ان هي ديت اللي كنتوا بتهرجوا معاها وبتقولوا لها ان في عريس جايلك، فكل ده طبعا الله اعلم بيه، ونوايا الناس انا مش عارفه. ومش عارفه برضو كمان الناس اللي طالعه قابله على نفسها بتقول لك ده انا العريس، يعني انت طالع ايه بتوري الناس ان انت العريس يعني اللي مقصود؟ مش عارفه والله يعني، بجد بجد يعني الدنيا ما اعرفش ايه اللي حصل فيها.